السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وصفة جديدة في شيوات السباعي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. تحضير اليوم جوج وصفات بالبيض. هاد الوصفات ما فيهمش شي حاجة اللي صعيبة، في متناول الجميع. المكونات اي بيت يكونوا فيه موجودين. غادي نبداو على بركة الله. الوصفة الاولى البيض بالبصلة. اللي غادي نحتاج 5 نتاع البيضات، راس نتاع البصله مقطع قطع صغيره، عندي المعدنوس، جوج مثلثات ديال الجبن، قليل من البزر او الفلفل الاسود، الملح، عندي 3 المعالق تاع زيت المائده. غادي نبدا نحضر في البيض. ندير البصله هي الاولى، بصله مقطعه قطع رقيقه، نزيد عليها قليل من البزر والفلفل الاسود، الملح حسب الذوق، 3 المعالق كبار ديال الزيت. البصله غادي نشحرها في هاد الزويته ونخليها حتى تبرد باش نزيدها على البيض. كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم، سهله ومغذيه. كنشكلو في البيض باش ياكلوه الوليدات وحتى الكبار. نزيدو عليه شي حاجه ماشي بحال الا طاب بوحدو غير في الزيت، كيكون هكا. 5 ديال البيضات، فرماج مثلثات. انا كان الجبن كندعقو شويه بالفرشيطه باش يتحل، عاد نزيدو في البيض. هو غادي نزيدو في البيض. واللي عجباتو الوصفه د البيض يدير لي لايك، واللي عاد اكتشف القناه يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلو الجديد. وكنتمنى طريقتي في التحضير ديال هاد الوصفات البيض يعجبوكم. المعدنوس درتو غليظ شويه، ما بغيتش نديرو رقيق باش ما يطلقش الماء ديالو يجي البيض ملون بزاف. درتو شويه تقطع غليظ. زدت شويه ديال الملحه، قليل من الملح حسب الذوق. البصله درت ليها شويه والبيض درت ليه عاود قياسو. غادي نبقى نضرب هاد البيض مع هاد الجبن والمعدنوس حتى ينسجم. زدت عليهم البصله بعد ما درتها حتى طاحت وبردات، عاد نزيدها في الخليط ديال البيض. البيض دابا كنبغيو ناكلوه، ولكن بهاد الوصفات هكا كيجي زوين. يعني المقله غير دهنتها بشويه تاع الزيت. من الاحسن تكون عندنا شي مقله اللي ما كتلصقش. دابا ها هو طاب الطيبه الاولى من التحت، غادي نقلبو باش يعاود يطيب من الوجه ديالو، حيت غير في المقله ما يمكنش يطيب كامل. دابا وجهو بقى شي شويه مازال ما طابش، ولكن غادي نقلبو في المقله وغادي يولي يطيب. هاد المقالي ما كيلصقوش، كيكونوا حسن في الطياب. دابا غادي نحاول باش نقلبو في وسط المقله. هاني قلبتو، ها هو البيض ديالنا وجد. ها هو البيض ديالنا كما شفتو في طبق التقديم، تيجي زوين. قطعت منه هاد القطعه، كيجي زوين. وكنتمنى هاد الطبق ديال البيض يعجبكم. دابا الوصفه الثانيه غادي نحتاج 3 البيضات كبار، غادي نحتاج المعدنوس، الملحه، تحميره، فلفله حمراء، الكمون، الثومه، زيت البلديه. هذا غادي نطيبو الطياب القديم اللي كنا شحال هادي كنديرو البيض بالشرموله. شرموله اللي كدار في الحوت، اللي هذا كنديروها في البيض. دابا درت شويه نتاع الماء باش نزيد عليه دوك الكمون والفلفله حمراء تحميره. درتهم في شويه الماء باش ما يبقاوش ليا في البيض معزولين، الماء باش يتخلطوا فيه. فص تاع الثومه محكوك. حتى هاد التوابل اللي درت في هذا راه كيجيو زوينين، تيجي في المذاق زوين. هاد التوابل الشرموله اللي درت فيه كيجيو زوينين، حيت حنا متعودين ناكلو شرموله في الحوت، في البقوله، في
شحال من حاجه كنديروها، تنحضروها بشرموله. دابا غادي نزيد المعدنوس، غادي نطرب هاد العناصر حتى يندمجوا مزيان مع البيض. ساهل وكيجي المذاق ديالو زوين، ساهل، ما فيه شي حاجه اللي مكلفه ولا شي. كلشي كيكون عندنا في البيوت نحضروه به تيجي زوين، وانا كنتمنى تحضروه بهاد التوابل. كنشكر الناس اللي كيتابعوني في القناه على التعليقات ديالهم وعلى المتابعه. دابا دهنت هاد القالب كيدخل الفران، دهنته بشويه تاع الزيت، زيت بلديه، قليل من الزيت الزيتون غير القياس. انا درتو في هذا، ولكن نقدروا نستعملوه حتى في المقله اللي طيبت فيها الاول، غير انا بغيت نديرو في هذا باش يجيني مجموع، حيت البيض ماشي كتير، بغيت 3 البيضات. المقله عندي شويه كبيره، غادي يجي مطلوق فيها، ما يجيش في المنظر ديالو فاش نحطوه في هذا ناكلوه ما يجيناش عالي بزاف. هذا دابا غادي يجيبو مجموع، غادي نخليه يطيب على خاطرو من التحت ونعاود حتى هو يتقلب. هاني طيبت البيض، ها هو طاب، ها هو وجد. كنتمنى هاد التحضير ديال هاد الوصفات البيض يعجبوكم، واللي عجباتو الوصفه يدير لايك، واللي عاد اكتشف القناه يفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. وبالصحه والراحه، الى فيديو مقبل ان شاء الله.